هي ملحمة لم تنساها أوروبا حتى الآن، معركة حاولت الدولة البيزنطية فيها القضاء على الإسلام واستعادة أملاكها في الشرق. ملحمة عظيمة نجح فيها 20,000 أسد من المسلمين في هزيمة 200,000 من جنود أوروبا. حلقة النهاردة عن معركة اليرموك الثانية أو ملحمة ملاسكارد الشهيرة بين الإمبراطور البيزنطي رومانوس الرابع ديوجين والسلطان السلجوقي ألب أرسلان. السلام عليكم ورحمة الله، معكم أخوكم محمد مصطفى في قناة فرسان التاريخ 100. ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو وتشترك بالقناة. نقول بسم الله ونبدأ حلقة النهاردة. عشان نفهم أحداث المعركة بشكل جيد لازم نعرف أوضاع العالم الإسلامي كانت ماشية إزاي. فالعالم الإسلامي كان منقسم لعدة دول في قمة ضعفها، زي الدولة العباسية اللي انتهت أمجادها بعد وفاة آخر خلفاء العصر العباسي الأول وهو الخليفة المعتصم ابن هارون الرشيد، ومن بعده وقعت الدولة العباسية تحت سيطرة نفوذ الفرس والترك اللي كانوا بيتلاعبوا بالخلفاء العباسيين، فاتفككت الدولة العباسية لعدة دول وبقى نفوذها موجود بس في بغداد وكم مدينة في العراق. أما الدولة الفاطمية الشيعية بعد ما كانت إمبراطورية كبيرة بتضم شمال أفريقيا بالكامل وبلاد الشام والحجاز واليمن، بقت دولة ضعيفة جدا بعد أحداث الشدة المستنصرية اللي ضربت مصر لمدة 7 سنين في القرن ال11 الميلادي. ومن بعدها وقعت الدولة الفاطمية تحت سيطرة نفوذ الوزراء اللي كانوا أيضا بيتلاعبوا بالخلفاء الفاطميين. أما الأندلس الإسلامية فكانت الدولة الأموية انهارت تماما فيها وتحولت لعصر ملوك الطوائف الخونة اللي كانوا مستسلمين تماما قصاد حرب الاسترداد المسيحي للملوك الأسبان. وفي المقابل كانت أوروبا وبالتحديد الإمبراطورية البيزنطية بتحاول استعادة ممتلكاتها القديمة من المسلمين بقيادة الإمبراطور البيزنطي رومانوس الرابع ديوجين. لكن ومن وسط هذا الظلام الشديد تولد دولة إسلامية قوية تستعيد أمجاد المسلمين من جديد، وهي دولة السلاجقة العظام اللي ظهرت في القرن ال11 الميلادي في فارس وأفغانستان، وبقت الجناح العسكري للدولة العباسية في عهد السلطان السلجوقي طغرل بيك اللي حمى الخلافة العباسية من خطر الدولة البويهية الشيعية اللي كان مركزها في إيران والعراق، والدولة الفاطمية الشيعية اللي كان مركزها في مصر والشام وبلاد المغرب، والإمبراطورية البيزنطية. وبعد وفاة السلطان طغرل بيك يتولى حكم الدولة السلجوقية ابن أخوه السلطان الكبير الملك العادل محمد ألب أرسلان بطل ملحمة ملاسكارد. كان ألب أرسلان عاشقا للجهاد في سبيل الله زي عمه السلطان طغرل بيك، وكان حلمه بعيد جدا وهو توحيد العالم الإسلامي تحت راية الخلافة العباسية بالقضاء على الدولة الفاطمية العبيدية في مصر واللي كانت متحالفة مع الدولة البيزنطية، وكان التحالف ده ضد السلاجقة. فكانت خطة ألب أرسلان في الأول هي ضم بلاد الشام من الفاطميين والتوسع في أرمينيا وجورجيا اللي هتكون حد فاصل بينه وبين الإمبراطورية البيزنطية. بدأ الأتراك هجومهم على الدولة البيزنطية وفتح قائدهم هارون ابن خان مدينة أرتاها البيزنطية بعد حصار 5 شهور، لكن الإمبراطور البيزنطي رومانوس ديوجين نجح في التصدي للهجوم التركي ومنعهم من التوغل أكتر في عمق الدولة البيزنطية، وقرر الانتقام من المسلمين فعمل سلسلة من الغارات على مدينة حلب السورية اللي كانت تعتبر حلقة الوصل بين العراق والشام وأرمينيا والأناضول، ونجح في هزيمة قوات المسلمين بقيادة أمير مدينة حلب محمود ابن نصر المرداسي وبني كلاب والقبائل العربية. لكن الإمبراطور البيزنطي لم يستثمر انتصاره باحتلال مدينة حلب ورجع بسرعة للدولة البيزنطية عشان يصد هجوم جديد من الأتراك بقيادة القائد الكبير الأفشين اللي نجح في فتح مدينة عمورية وبقى الطريق ممهد لحصار مدينة القسطنطينية نفسها. أما السلطان ألب أرسلان لقى إن في صراع على منصب الوزارة في أواخر عهد الخليفة الفاطمي المستنصر بالله اللي كان ضعيف جدا بعد الشدة المستنصرية اللي ضربت مصر، فشاف ألب أرسلان إن الفرصة جاهزة ليه عشان يسقط الدولة الفاطمية في مصر والشام، وتحرك جيشه من خراسان للسيطرة على بلاد الشام ثم مصر مقر الدولة الفاطمية. لكن كانت تحركات ألب أرسلان في بلاد الشام بطيئة جدا بسبب العقبات الكبيرة اللي قابلته فيها، أولها مدينة الروها في شمال العراق وكانت تابعة للدولة البيزنطية وقتها، ونجح أميرها باسيل آثار إنه يصد هجمات جيوش السلاجقة اللي فضلت محاصرة مدينة الروها لأكتر من شهر بدون أي جدوى. فاضطر السلطان ألب أرسلان إنه يتصالح مع الأمير باسيل وساب حصار مدينة الروها بعد ما الإمبراطور رومانوس بعت مبعوثين لعقد هدنة مع السلاجقة. فاطمن ألب أرسلان واتجه لمدينة حلب اللي كان حاكمها محمود ابن النصر المرداسي التابع للدولة الفاطمية، لكن جزء كبير من جيش السلاجقة رفض استكمال الحملة
بسبب تأخر مرتباتهم، فاضطر السلطان قلب أرسلان إنه يكمل حملته على بلاد الشام ب4000 مقاتل، وراح حاصر مدينة حلب لمدة شهرين، وأميرها بيرفض مبايعة السلطان قلب أرسلان اللي كان عاجز عن فتح المدينة بسبب قوة أسوارها، وكمان جيشه المكون من 4000 جندي كانوا كلهم من الفرسان، وحصار المدينة واقتحامها بيعتمد بشكل أكبر على الجنود المشاة. كمان السلطان قلب أرسلان وصلته أخبار بظهور الإمبراطور البيزنطي رومانوس في أرمينيا، وإنه ناوي يهاجم خراسان في عمق الدولة السلجوقية نفسها، وبكده يكون اخترق معاهدة الصلح مع السلاجقة. فاضطر السلطان لاستخدام الذكاء السياسي، وهو إنه يفك الحصار عن المدينة، وجمع أمراء بني كلاب عشان يختاروا أمير منهم على مدينة حلب ويكون تابع ليه بدلا من الأمير محمود بن نصر، عشان يتفرغ السلطان لمواجهة الخطر البيزنطي. الغريب إن أمراء بني كلاب وافقوا على دعوة السلطان، والأغرب إن الأمير محمود أول ما سمع موقف أمراء بني كلاب طلع جري على السلطان قلب أرسلان وأعلن فروض الولاء والطاعة للسلطان. وقرر السلطان قلب أرسلان إنه يرجع لبلاده عشان يجهز نفسه للحرب مع الإمبراطور البيزنطي رومانوس ديوجين، لكن سبق جزء كبير من جيشه بقيادة أتسس ابن أوق الخوارزمي عشان يسيطر على باقي مدن الشام ويخلصها من الفاطميين. وفي فترة وجود السلاجقة في فلسطين هاجم البيزنطيين مدينة حلب للمرة الثانية لصد الهجوم البيزنطي، وبالفعل نجح المسلمين في هزيمة البيزنطيين مرتين وإبعادهم عن مدينة حلب. أما القائد السلجوقي أتسز فكمل حملته على مدن الشام ونجح في استخلاصها من إيد الفاطميين، خاصة بيت المقدس، وتمت الخطبة باسم الخليفة العباسي والسلطان السلجوقي قلب أرسلان. وبكده يكون السلطان قلب أرسلان أمن نفسه من ناحية الغرب، يعني من ناحية الدولة الفاطمية، ومش باقي قصاده غير الدولة البيزنطية، الخطر الأكبر على دولة السلاجقة. ولما رجع السلطان قلب أرسلان لبلاده قادما من بلاد الشام، وجه جيوش الفتح بلاد القرج اللي هي جورجيا حاليا، وده بسبب كثرة ضغطهم على المسلمين في أذربيجان. وفي الطريق لمملكة القرج انقسم جيش المسلمين لجزئين، جزء بقيادة السلطان قلب أرسلان وده مهمته فتح بلاد القرج، وجزء بقيادة ابنه ملك شاه لفتح بلاد أرمينيا والسيطرة على الحصون البيزنطية فيها. ملك جورجيا لما شاف جيوش السلاجقة بتفتح المدن في بلاده وفي أرمينيا خاف من السلطان قلب أرسلان فطلب الصلح مقابل دفع الجزية، وبكده يكون السلطان قلب أرسلان فتح أجزاء كبيرة من أرمينيا وجورجيا، وده شجعهم أكتر إنهم يتجهوا ناحية الغرب، ودخلوا في منطقة الأناضول اللي هي تركيا حاليا، وفتح مدن كتير منها زي قيصرية وعمورية ونيكسار وكونيا لحد ما وصلوا البحر إيجا. كل ده في صمت تام وبدون أي مقاومة من الإمبراطور البيزنطي رومانوس ديوجين، اللي كان في الحقيقة بيجهز للسلاجقة أكبر مفاجأة ليهم، وهي جيوش ضخمة من أجناس أوروبية مختلفة للقضاء على الدولة السلجوقية واستعادة أملاك الدولة البيزنطية اللي خسرتها في الشرق من أيام الفتوحات الإسلامية. وبكده يكون السلاجقة والبيزنطيين على موعد مع واحدة من أكبر الملاحم العسكرية في التاريخ، معركة ميلاسكارد. خرج إمبراطور الروم رومانوس الرابع في جيش ضخم مكون من الروم والروس والكرج والفرنجة والأرمن والبلغار، وكان عدد مختلف عليه في المصادر التاريخية، فبعض المؤرخين قالوا إنه 120 ألف جندي، وده أقل عدد مكتوب في المصادر، وبعض المؤرخين قالوا إنه حوالي 200 ألف جندي، والبعض قال 300 ألف جندي، لكن بعض المؤرخين بلغوا في العدد وقالوا إنه 600 ألف جندي. لكن اللي اتفق عليه كل المؤرخين إن جيش رومانوس في معركة ميلاسكارد كان يعتبر من أكبر الجيوش اللي تم تجميعها في تاريخ الدولة البيزنطية، لكن أغلب المؤرخين أجمعوا إنه حوالي 200 ألف جندي. أما السلطان قلب أرسلان فكان جيشه ما بين 15 ألف ل 30 ألف جندي، ومعظم المؤرخين أجمعوا إنه 20 ألف جندي. المهم وصلت معلومات لقلب أرسلان بضخامة عدد جيش الروم، ومفيش وقت معاه لاستدعاء باقي فرق الجيش السلجوقي أو حتى لطلب الإمدادات، فقرر إنه يتفاوض مع الإمبراطور رومانوس لكن من مبدأ القوة، وهو إنه يهجم على مقدمة الجيش البيزنطي المكونة من 20 ألف جندي من الروس، ونجح في إبادة معظمها وأسر قائد المقدمة، وبعت رسول لإمبراطور الروم عشان يجدد الهدنة اللي كانت بين قلب أرسلان ورومانوس أيام حصار الرخا. لكن رومانوس أهان رسول السلطان وقال له لا هدنة إلا بالراي، والراي هي عاصمة الدولة السلجوقية، لأنه كان واثق من تحقيق انتصار ضخم على السلاجقة وتحطيم دولتهم. هنا عرف السلطان قلب أرسلان نية الإمبراطور رومانوس، وهي القضاء تماما على الدولة السلجوقية، ولو سقطت سيتم القضاء على ما تبقى من الدول الإسلامية بسهولة بسبب ضعفها الشديد زي ما وضحنا في المقدمة.
لكن موقف المسلمين ضعيف جدا. ازاي جيش 20,000 مقاتل هيواجه جيش من 200,000 مقاتل؟ فحس قلب أرسلان باليأس الشديد. هنا يظهر دور الإمام أبو نصر محمد ابن عبد الملك البخاري، وقال للسلطان: إنك تقاتل عن دين وعد الله بنصره وإظهاره على سائر الأديان، وأرجو أن يكون الله قد كتب باسمك هذا الفتح العظيم، فلتلاقيهم يوم الجمعة في الساعة التي يكون فيها الخطباء على المنابر، فإنهم يدعون للمجاهدين. فتحمس السلطان قلب أرسلان، ورجعت ليه العزيمة والإصرار على تحقيق النصر. اتجمعت الجيوش المتحاربة شهر ذي القعدة سنة 463 هجريا، الموافق أغسطس 1071 ميلادية. الحقيقة منظر جيوش الروم كان مرعب جدا للمسلمين، لكن السلطان قلب أرسلان نجح في إزالة الرعب ده بأنه ألقى خطبة حماسية على الجنود، وقال فيها: من أحب أن يتبعني منكم فليتبعني، ومن أحب أن ينصرف فليمضي مصاحبا، فما ها هنا سلطان يأمر، فإنما أنا اليوم واحد منكم، فمن تبعني ووهب نفسه لله تعالى فله الجنة أو الغنيمة، ومن مضى حقت عليه النار. فرد الجنود وقالوا: مهما فعلت تبعناك. وغير قلب أرسلان ملابس السلطان ولبس أبيض، وقال: فإن قتلت فهذا كفني، وسجد على الأرض ودعا الله بالنصر وهو يبكي والمسلمين وراه بيقولوا أمين. اصطف الجيشان لبدء المعركة، وكان الجيش البيزنطي مكون من 4 أجزاء: الميمنة بقيادة تيودور الياتس، والميسرة بقيادة نيكفوروس برينوس، والقلب بقيادة الإمبراطور رومانوس، وفرقة عسكرية احتياطية خلف الجيش بقيادة أندرونوكس دوكس عشان تأمن ظهره في المعركة من أي هجوم سلجوقي محتمل من الخلف. الغريب انه كان في خلافات بين رومانوس ودوكس، واللي هيكون ليه دور مهم جدا في المعركة. اما المسلمين كانوا منقسمين للميمنة والميسرة والقلب على شكل هلال. بدأ الهجوم من الروم على المسلمين مستغلين الكثرة العددية اللي كانت عندهم، لكن قلب أرسلان أمر رماة الأسهم انهم يصوبوا باتجاه الروم عشان يقللوا من اندفاعهم ويعمل فوضى في صفوف الروم. وكانت جيوش المسلمين تشتبك مع الروم وبعدين يتراجعوا للخلف عشان رماة الأسهم من المسلمين يصيبوا منهم أكبر عدد. وتفاجئ الإمبراطور البيزنطي رومانوس بأعداد الخسائر الكبيرة في صفوفه رغم أنه كان متقدم على المسلمين، ووصل بقلب الجيش البيزنطي لحد معسكر المسلمين. أمر رومانوس جنوده بالتراجع لإعادة ترتيب صفوفه. الغريب أن في أثناء تراجع الروم انسحب دوكس من المعركة بالفرقة الاحتياطية اللي كانت معاه، فزادت الفوضى في صفوف الروم. هنا استغل قلب أرسلان اللحظة وأمر جنوده بالهجوم الشامل على الروم، فنجحت ميسرة المسلمين في إبادة ميمنة الروم بقيادة تيودور الياتس. أما ميسرة الروم فخسرت أعداد كبيرة وهرب الباقي منها، فاتجهت ميمنة وميسرة المسلمين لحصار قلب الجيش البيزنطي بقيادة الإمبراطور رومانوس، اللي كان شاهد على المذبحة اللي حصلت في جنوده. وسقط الإمبراطور رومانوس في أسر المسلمين، وبكده تكون المعركة انتهت بانتصار ساحق للمسلمين، وكانت أكبر هزيمة في تاريخ الإمبراطورية البيزنطية وعجلت بسقوطها. والأول مرة في تاريخ الحروب الإسلامية البيزنطية يتم أسر الإمبراطور البيزنطي نفسه. وهنا تظهر عظمة الدين الإسلامي، إن السلطان قلب أرسلان عفى عن الإمبراطور البيزنطي رومانوس الرابع مقابل 1,500,000 دينار فدية عن نفسه وجنوده، و350,000 دينار جزية سنوية للسلاجقة. ورجع رومانوس لبلاده كملك مهزوم، لكن تم تعيين الإمبراطور ميخائيل السابع مكانه، ودخل رومانوس في سلسلة حروب لاستعادة ملكه، خسرها كلها واتمسك وفقعوا عينيه كمان. ما شاء الله ما بيعرفش غير الهزيمة. معركة ميراث قرد المؤرخين بيسموها معركة اليرموك الثانية، لأن معركة اليرموك الأولى بقيادة خالد بن الوليد في عهد الخليفة عمر بن الخطاب رضي الله عنهما نتج عنها نهاية الحكم البيزنطي لبلاد الشام وتحرير أراضي العرب في بلاد الشام من الروم، ومهدت لفتح مصر وشمال أفريقيا. هتلاقوا رابط حلقة معركة اليرموك في صندوق الوصف. أما ملحمة ميراث قرد فكان ليها نتائج عظيمة زي معركة اليرموك بالظبط، فالسلاجقة سيطروا على مساحة كبيرة من الأناضول، وتم صبغ الأناضول بالصبغة التركية الإسلامية. كمان معركة ميراث قرد لها علاقة بالحروب الصليبية، وهي ان الدولة البيزنطية استنجدت ببابا الفاتيكان في روما وطلبت منه ان اوروبا لازم تقف بجانب الدولة البيزنطية، لان السلاجقة المسلمين لو فتحوا اراضي الدولة البيزنطية بقوتهم الكبيرة هيدخلوا لقلب قارة اوروبا. فكانت معركة ميراث قرد سبب من ضمن اسباب كتيرة لبداية الحملات الصليبية على الشرق. وبكده نكون وصلنا لنهاية الحلقة. لو عجبتك ما تنساش تعمل لايك وشير للفيديو وتشترك بالقناة. والسلام عليكم ورحمة الله.